واكتب لك فاء ياء دون كاف وازيدك شعرا سيدتي بكلام ينبت في عجلي، فاذا ما جئت افسره يتوارى معناه خجلا. يا امراه تمشي في تيه يزداد القلب بها ودا، ما شئت بحبك تهويجا يكفيني ان ابقى مثلا عصفور وابني في جسر خدودك عش من الاحلام، واطير من شفه الرمش الحاجب واتزحلق فوق تمويجة شعرك والعب باتناج واستقطب كل جهات الكون الاربع وكل فصول العام الاربع واعمل بينهم جلسه سرب واجوز طوبر شهر ابيب. منابيكي خلاص عديت وبيت في الحضره من المحاسيب، اطلق في بخور والف الحي واقول مدد مدد يا سحر بسر جمال كل فراغ الكون. مجنون لو فكر اطلع بره عبايتك يا حدود العشق الممتده على اخر خط العمر او فات الشهر ويدوبك لسه القلب بحب القرعه شايل القشره وقرر ياخد حمام شمس. والشاعره الجميله الاستاذه هبه حسن. Thank you.